أسرار الصوت الجذاب، مجموعة من الأسرار سنتعرف عليها في هذه الحلقة ستجعلك أقوى وأكثر حجة بأسلوب كلامك. ماذا سنستفيد في هذه الحلقة؟ كيف أستطيع أن أؤثر في من حولي بطريقة وأسلوب كلامي؟ كيف أكون شخص يفرض احترامه من خلال أسلوب كلامي؟ كيف أستطيع أن أهزم من يناقشني بصوت منخفض وهو بكامل انفعاله لسوء استخدام أسلوبه وضعف حجته؟ على الأغلب نحن أصحاب الحجة القوية، لكن أسلوبنا يخذلنا. قبل أن نبدأ بهذه الحلقة فضلا لا أمرا أيها الكريم أختي الكريمة، اضغط على زر السبسكرايب، الزر الأحمر، لتفعيل القناة والاشتراك بها وتأهيل هذه الفيديوهات لأن تكون مقترحة من اليوتيوب. كذلك الأمر على زر الجرس، اضغط عليه، فعل على الكل يصلك كل جديد. في حال لا تصلك هذه الإشعارات، صندوق الوصف رابط لقناة التليجرام يصلك بها كل جديد، وهناك بعض الأحيان هدايا لكم احرص أن تكون بها. أيضا أتشرف متابعتكم على حساباتي فيسبوك، انستغرام، تويتر، سناب شات، وكل شتى وسائل التواصل موجودة في الوصف وستظهر أمامكم على الشاشة. نبدأ بسم الله وعلى بركة الله. عندما ترى الصوت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة متجددة من سلسلة دروس عندما ترى الصوت لدروس التعليق الصوتي. معي أنا أخوكم ومحبكم خالد النجار، معلق ومدرب ومهندس صوت. موضوعنا اليوم موضوع شيق ويلامس المعلقين وغير المعلقين وكل المهتمين في عالم الصوت، بل حتى أنت من يشاهدني لأول مرة على هذه القناة. أنت في العمل مديرك يستخف بك، دائما تشعر أنه يتطاول عليك. على سبيل المثال قد يكون مديرك، قد يكون زميل لك، قد يكون شخص سيء الصفات، فيستغل ضعف شخصيتك، فيستغل ضعف أسلوبك في الكلام، فيستقرئ من خلاله أنك إنسان ضعيف، فيتمادى عليك. حتقول لي كل هذا لأجل الصوت؟ نعم، من طريقة وأسلوب كلامك يعكس شيء كبير من شخصيتك. فكلما كنت واثقا، قويا، واضح الحروف، راسخ الكلمات، رصين الحروف، تنبئ عن شخص مستقر، قوي، عزيز، وإن كان فقيرا، وإن كان مريضا، لكن قوة أسلوب كلامه تفرض على الناس وجوده وهيمنته. على سبيل المثال يحدث معك مشكلة معينة وتكون أنت على حق وتملك الحجة الحقيقية في أن الحق لك، لكن لضعف أسلوبك وقلة خبرتك في الكلام أمام الناس تخسر حقك، والظالم يتطاول ويكسب الحق وهو ضعيف بحجته لكنه قوي بأسلوبه. لذا كان من الحري بكما أخي وأختي الكريمين أن نرفع ونطور من أسلوب كلامنا حتى نكون دائما وأبدا أقوياء. مجموعة من النصائح، مجموعة من التوصيات سأعرضها عليكم الآن مع شرح بسيط لكل منها، حتى نستطيع أن نحرص قدر الإمكان ولو أن نرفع من أسلوب كلامنا وتعاملنا مع الناس ولو بشيء بسيط، حتى نكون أكثر قوة وأفضل وأحسن إن شاء الله. نبدأ مع أول نصيحة. أول نصيحة: اضبط نفسك، لا تنفعل. الانفعال أخطر عدو، قد يوقعك بمشكلة أنت في غنى عنها. قد تكون المشكلة في لبس بسيط فتقع في خطأ أنت لا تقصده بسبب عدم ضبطك لنفسك. قد تصدر منك مثلا شتيمة لا سمح الله، كلمة فيها شيء من الأسرار، تستعجل في الحكم على أمر معين وأنت ما أيقنت المعلومة. فلا تستعجل، أعطي فرصة ولو أجزاء من الثانية في كل مرة، وكلما زادت المدة بحد لا يجعلك تتأخر بشكل أنك ضعيف، وبنفس الوقت بقدر أنك تكون توازن. فلذلك بعقل وانضباط، دون اندفاع ودون استعجال. لا تستعجل في فكرة الرد نفسه، وأعطي فرصة ولو أجزاء من الثانية. ادرس بشكل سريع هذا الرد، ما أبعد شيء سلبي له، هل ممكن يكون له أبعاد سلبية أنا لا أدركها؟ لعاطفة الرد والانتقام لحظ النفس قد أقع في مشكلة. تأنى قليلا، ادرس هذا الأمر ولو لثواني، ستغير رأيك ولو بكلمة تأخذ بها حقك ولا ينقلب عليك الحق. النصيحة التالية: احرص أن تتحدث بهدوء وبنبرة متزنة دون استعجال. لطالما الإنسان المستعجل يقع في مشكلات لا يدركها ولا يعيها. الذي يتحدث بنبرة هادئة ليس كما يتحدث بنبرة فيها استعلاء وفيها تعجرف وفيها كبرياء، حاشا وكلا أن نكون من هؤلاء. فلذلك حاول قدر الإمكان قبل أن تتكلم اختر النمط، حضره في دماغك بشكل ذهني،
فمن ثم أي تصوره، بعد ذلك تكلم به. لا تكن منفعلا، تكلم بهدوء. الكلمة اللينة القوية تكسر الحجر، والكلمة المندفعة تعود عليك وتلفظ كل ما فيه من شر. الله المستعان. عليك أن تحرص عند الكلام أن لا تستخدم طبقات مرتفعة أو نوع من الصراخ، أنت كذا وكذا وعليكم السلام كذا. أي شخص يتكلم بطبقات حادة مرتفعة لن تستطيع الاستماع له. أي شخص يتكلم بهدوء وانسيابية وثبات واتزان يجذبك، وتشعر أنك دائما بحاجة للاستماع له لأنه يريحك. فكن مريحا ولا تكن مزعجا. سر من أهم الأسرار المتبعة في ضبط الكلام وسرعته: تمارين النفس. وقود، أخذت هواء، بهذا الهواء أتكلم، لا أتكلم دون وجود هواء. الهواء هو الذي يحمل الصوت ويوصله لكم، فكلما كنت متزنا دارسا مقدرا بشكل صحيح سأكون قويا، كلامي له وقع. أما لما أكون مندفع يكون في حشرجة حيتقطع الكلام، والله النفس خانني. هو مش خانك، أنت لم تقدر الكم الكافي، أنت انفعلت، أنت استعجلت، فيصبح كلامك سريعا. وهذه للإخوة اللي عندهم مشكلة في سرعة الكلام، النفس ثم النفس. كلما كان النفس هو السكة والوقود الذي تمشي عليه ستحصل على فائدة ونتيجة أكبر. لكل من يريد التعمق أكثر في موضوع تمارين النفس واستخدامه وضبطه وتكنيكاته سأترك رابط في صندوق الوصف، شاهده يفيدك بإذن الله تعالى. المصطلح الذي دائما أنا أقوله وهو غريب: اصرخ بصوت منخفض لتعبر أكثر وتكون ذو هيبة. كيف؟ القصد أن تعبر بدلا من ارتفاع الصوت بقوة الكلمة. أعطيكم مثال لتفرقوا بين شخصين اثنين، شخص منفعل وشخص متزن. اليوم كذا شخص دخل عليك بهذه الحالة مزعج، أنا أخشى أنه ممكن يؤذيني أو كذا، فتعرف أنه هذا شخص عبارة عن عاصفة هوجاء صنعتها الرياح قليلا ويذهب. بعكس شخص آخر يأتيك وهو بكامل هدوءه وبكلمات وأحرف عشر ما قاله ذاك، ويقول لك في أذنك اليوم يومك، ويروح. من سيترك أثر أكثر؟ أنا نفسي الآن ارتبكت خفت من هذا الشخص الثاني. السبب أنه أكثر عزما وأكثر استقرارا ويعني ما يقول. ذاك كان عبارة عن عاصفة هوجاء. بنفس الطريقة عندما أتكلم، أنا راح أعمل، أنا راح أسوي، لحظة، هذا كلام منتهي. هاي الشخصية، هذا الأسلوب، هذه كاريزما تعمل نوع من السيطرة، نوع من القوة، وكأنك صرخت بصوت أعلى من ذاك لكن بهدوء. أصرخ بصوت منخفض. النقطة التالية نقطة مهمة جدا. أغلب من يذهب إلى مكان ويتوقع أنه سيحدث نقاش، رتب أفكارك. عندما ترتب أفكارك تعطيك الفرصة لأن تكون أكثر ثقة وأن لا ترتبك ولا تستعجل، وتستطيع أن تنتقي منها ما تريد لتصبح ذو قوة وهيبة. عندما يأتيك بحجة معينة من هنا وهناك أنت تكون متخيل الموقف من أعلى وملم بكل نقاط الموضوع، فتكون أكثر هدوءا. عندما تكون في جزء معين وتنسى بعض الحجج أو بعض النقاط التي أنت بحاجتها فتصبح أكثر ارتباكا، تصبح أقل قوة، تصبح أقل سيطرة، فتصبح في حالة غير متزنة، فتصبح بالتالي ضعيف، فتضطر لأن ترفع صوتك دليل ضعفك. فكن قويا، رتب أفكارك ووزع الموضوع وركز على النقاط الهامة ولا تقبل الخروج عنها، لأنها مفصلية وهي من يحدد قوتك واستمرارك لهدفك. أخيرا، الأسلوب المناسب في المكان المناسب. من غير الممكن أن تستعمل أسلوب القوة والحزم والشدة مع كل الناس. تعاملك مع فتاة، مع قريبة، مع شاب صغير، مع طفل ليس كما يتعامل مع شخص مثلا متعجرف، متنمر، مؤذي، سارق. فلذلك يجب عليك أن تقدر، ليس من القوة أن تكون قويا في كل مكان وفي كل زمان ومع كل الأشخاص، إنما من الحكمة أن تختار الأسلوب المناسب للحديث مع شخص مناسب، وهذا أمر نسبي أنت تقدره. ممكن نفس الشخص يكون مرة بموقف معين لأمر مثلا بسيط يكون موقف متوسط من الشدة والحزم. ممكن ترفع من النبرة والقوة والمصطلحات بموقف أعلى مع أناس أكثر سوءا. إن كان نفس الشخص قام بفعل أكثر سوءا تضطر أن ترفع من شدة وقوة حزم أسلوبك وشخصيتك وكلامك بالحد الذي يلائم هذا الشخص. لذلك الأسلوب المناسب في المكان المناسب مع الشخص المناسب.
في نهاية الحلقة أشكركم على المتابعة والشكر الجزيل لدعمكم واشتراككم بالقناة. أذكركم بتفعيل جرس التنبيهات والاشتراك بالقناة ومتابعتي على كل وسائل التواصل فيسبوك تويتر سناب شات. حياكم الله وإياكم. أنتظركم بحلقة قادمة إن شاء الله رب العالمين وشيقة في مواضيعنا التي تتعلق في عالم الصوت وكل ما هو يفيدنا في حياتنا العملية. حياكم الله. أخوكم ومحبكم خالد النجار. كونوا معنا في الحلقة القادمة وشعارنا دائما عندما ترى الصوت دع الكون يسمع صوتك. سلام. عندما ترى الصوت